هيك بنكون وصلنا لنهاية أخبارنا من حول العالم، ولكن ما ممكن ننهي حلقتنا بلا ما نتمنى happy birthday لكل يلي خلقانين بمثل هالنهار 7 كانون الثاني. البداية مع إلي علام happy birthday، أيضا happy birthday لجوزيف متا ومارغو صغير، جوسلين فغالي عقبال المية، ليليان سعودة كمان بنتمنى لك سنة حلوة، مونسنيور سيمون فضول كمان عقبال المية، وإن شاء الله هيدي السنة بتحمل لك الخير والبركة والصحة يا رب. رولا بعثت لي هلا على ماسنجر، مش قادرين نحط الصورة لأنه تأخرت لبعتي، ولكن رح أذكر المعايدة لساندريلا أمين سركيس، بيصير عمرها 24 سنة. أكيد المعايدة من رولا وأمين وجويس وجوزيان وسيرجيو أنطونيو وخطيبة ميشيل بيسري، وبتعيدنا وبتقلنا ميرسي إذا لحقته، فلحقنا نعايد حتى لو من دون صورة. بنتمنى لها happy birthday وتكون أيامها أحلى وأحلى.